السلام عليكم. وعليكم السلام والرحمة يا ود بتاع الفرن. انا ما ود بتاع الفرن، ود بتاع الفرن ده عمي، انا ود بتاع الطرمبة. اها يا ود بتاع الطرمبي، كلكم تتشابهوا، نفس الطيني ونفس اللدغي. اها بتدور شنو؟ الميوزك بتاع الطحينة وبس. والله يا التنة، رمضان ده حقه يجي في السنة بدل يجي مرة واحدة، جه 4 مرات. أول شيء نسيبتي ما بتجينا طوالي، اللي هم كده. قلت شنو ليه؟ ده ما قلت حاجة، قلت ليكي يعني رمضان ده الأكل فيه كويس يعني بكون. بعدين بنشيل أكلنا بنقعد برا في الشارع، وأنا بشيل لهم الموية وناس الحلة عليهم التلج. والله يا سلام، حاجة جميلة يا اخي رمضان يا بليل، الناس بتقعد برا، دي حاجة جميلة وبتكون مع بعض يعني يا بليل، صح ولا ما صح؟ أيوة رمضان. انت حتمشي؟ أمشي. تقعد معاهم برا يا بليل؟ أنا بقعد معاهم برا. هاي أنت تجهزي لي بس الحاجات، الموية، وأنا بوديها لهم برا. الموية ذاتها قاطعة لكن بجازفها. خلاص يا بليل ان شاء الله، لكن اجيب لنا هنا بن. بون؟ اه، عشان اعمل لكم شاي. يا الله، أنا لكن ما مفلس، أجيبه لكم من وين يا أخي؟ تجيبوا لي من وين كده؟ بن ما في يا بليل، بن ما في، جنزبيل ذاته ما في. بن ما اعمل لكم الشاي كيف يا بليل؟ يا اخي بمشي بشربه مع الناس. الايامات دي شهر خير وبركه، اي بيت تمشي يديك بن ويديك جنزبيل ويديك حلو مر ويديك اي شيء. انت قاعد الشهور اللي فاتت، عشان كده رمضان ده انا دايرة يجي 30 مرة في السنة. يا سلام، رمضان بخير يا بليل والله. هاي خلاص، انا ماشي برا. خلاص الاذان والله. قرب. انا حجهز لك الحاجات، خلاص يا بليل. وعندك شنو مع مويتك الواحدة دي كده؟ مالك يا ولد ما محن كده؟ والله يا عم بليل ما عرفنا نلقاها من وين ولا وين، المدارس على الابواب، ابويا ما يدفع لي رسوم المدرسة. ليه؟ قال غالية ونحن خمسه، قال يا اكلنا يا علمنا. طبعا انتوا اخترتوا تتعلموا لانه العلم نور. قلت له العلم نور، قال له نور شنو يا ولدي؟ يكون نور براو قاطع.